بسم الله الرحمن الرحيم، مبروك للنجف وجمهوره وادارته والكادر مالته. انا اقول اخر ربع ساعة المباراة صارت فوضى فوضى. اول مرة بحياتي اشوف فريق يلعب لاعبين بدون ما يطلعون لاعبين. صار تبديل، نزلوا اللاعبين بدون ما يطلعون لاعبين. يعني اخر 10 دقائق، ربع ساعه، صارت فوضى. كل هذا انا اقول، ارجع اقول لك مبروك. الاعتراضات صارت يعني اعتراضات صحيحه، لان اكو يعني فاولات، مو فاولات، اكو صارت وضع صار بالمباراة يعني ما نقدر نتكلم عليه. احنا ما يدرون الحكام، يعني اذا نتكلم يعني لازم نجرح. بالعكس، انا اقول هذا رمضان ما يصير نجرح. اتمنى كلنا نستفاد من اخطائنا. نعم، شفت اخطاء تحكيميه اليوم؟ موجودة اخطاء، موجوده، متروكة لجنة الحكام، هم يعالجوها. ان شاء الله. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الف مبروك نادينا، hard luck للنفط. اكيد كانت مباراة صعبه، لكن احنا استحقينا الفوز بها، الحمد لله والشكر. قدرنا اليوم نحقق ثلاث نقاط نصعد بها جمهورنا. الف مبروك للاعبين الابطال، الف مبروك للكادر التدريبي، الف مبروك للاداره، الف مبروك لجمهورنا الوفي اليوم اللي حضر. اكيد مباراة على ارضنا بين جمهورنا، ما نريد نفرط بثلاث نقاط. هذا بالغيره. حبيبي، الله يسلمك، والحمد لله والشكر حققنا الثلاث نقاط. مرحلة ثانية مرحلة صعبه، كل فريق تلعب معاه لازم تحسب له الف حساب. ان شاء الله نوعد الجميع انه احنا راح نحاول نوصل للمربع الذهبي. اكيد هذا يراد جهد، يراد تعاون، يراد قتال داخل الملعب، واحنا مستعدين لهذا الشيء. جمهورنا يستحق المزيد من عندنا احنا كلاعبين، وان شاء الله راح نفرحهم بالمباريات القادمه، والتوفيق من رب العالمين.